السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بحلقة جديدة وأكلة طيبة كتير ومشهورة وشعبية ولذيذة وسهلة كتير. أنا غايتي من هالفيديوهات كلها السريعة هي إنه أعلمكم وإلكم إنه الشغلات كلها بتصير ببيتكم وما في شيء مستحيل أبدا، وإنه سهلة كتير للشباب والصبايا والكبار والصغار. طبعا الصغار بإشراف الكبار وعكن هذا الصغار لحالهم. بس هلا هي أكلة الفلافل. فمثل ما شايفين أنا شو سويت هون، عندي نص كيلو حمص حب، حطيته بالمي قبل بليله يعني شي 8 ساعات 12 ساعه. هلا هذا بيطحنه شي دقيقتين ثلاثه بالطاحونه. بدي اضيف له بهارات الفلافل الجاهزه يلي هي مكونه مثل ما بتعرفوا من كمون وكزبره يابسه وكركم وبهار ابيض وكراويه وبهارات السبعه. فهي اذا عندكم اياها عظيمه، اذا ما عندكم اياها هي عندكم كمون وعندكم كزبره يابسه وفلفل ابيض، شايفين شلون؟ وبدكم كراويه حطوا لك كراويه وكله بصير. معها بدكم ملح طبعا يلي انا مالي حاطه هون، هلا بنحط لكم اياه. شايفين هذا الملح؟ هذا سر الفلافل، لازم تكون يعني فيها ملح الفلافل. شايفين شلون؟ وتستوي بالزيت. هلا قبل 5 دقائق من انه نحطه بالزيت بنحط لها بيكنج باودر، وبدنا سمسم وسماق للاخير. هي مشان بدنا نطبخ الفلافل نحط لها شويه سمسم اذا بدكم، وبدكم سماق ترشوا عليها بعدين. وبعدين لا تنسوا القالب تبع الفلافل. اذا ما عندكم امركم لله بتستخدموا يا معالق، شايفين شلون؟ يا بايديكم تساوي طابات صغيره. فهلا بنحط بصله وسنين توم مع هالحمصات وبنهرسهم بالطاحونه، شايفين شلون؟ بعدين بنحط لهم البهارات. شايفين اللهم صل على النبي شو صارت؟ مثل المسكه، شايف شلون علكه؟ شايفين شلون؟ هلا بحط البهارات، بحط معلقه صغيره كمون، معلقه صغيره كزبره يابسه، وثلاث معالق صغار بهارات الفلافل. شايفين شلون؟ هلا بحركهم، بعدين بحط لهم ملح. بدي كمان ارجيكم شلون تحشوا الفلافل. احيانا بتروحوا على السوق بتلاقوا فلافل محشيه، فنحن حنحشيها ببصل محمص، شايفين شلون؟ وسماق. رح نساوي هيك وحنساوي هيك، معلقه صغيره ملح. وهلا صار شغل بالايدين، شايفين شلون؟ بالقبضه تبع ايدي تم هيك بساوي حتى اتاكد انه كله فات ببعضه. بيكنج باودر بحط لها نص معلقه صغيره عشان تصير مقرمشه. دوقوها، اذا بدها شويه ملح اكثر حطوا لها ملح، وشفتوها بهاراتها قليله شوي كتروا لها بهارات الفلافل. يعني انتم على حسب شو بتحبوا. والشغله الثانيه اللي شفتوها انتبهتوها، انا هي الفلافل بتطلع شقره. في ناس بيحطوا لها كزبره تازه، وفي بيحطوا لها ناس كمان بقدونس تازه بيطحنوهم معها. انا هاي ححطها ودي اقدمها فريش يعني، عرفت شلون؟ بس ما حاطحنها مع الفلافل، فالفلافل بتطلع شقره. هلا هي الزيت بحميه على العالي على 375 فرنهايت ليكون اعلى شيء. عرفت شايف شلون؟ تاخذوا شقفه صغيره بتزتوها بالزيت، اذا حمي الزيت تطلع لفوق الارسال. انا مش شايفين زبطوا. هلا باخذ الفلافلات بحطها هون، ما بكبسها، خليها رخوه. شايفين شلون؟ باخذ هيك رخوه. بدكم تحطوا لها ثقب بنصها بصير كمان، شايفين شلون؟ بعدين بتلكوها بالسمسم وبتحطوها بالزيت على ما يكون، لا تطرشوا حالكم معكم. وخلي شوي بدي ساويها محشي. كثير سهله، ما بدها شيء فلافل. شايفين شلون لونهم؟ هذا حطالعوا، حطيتهم على المشبكه مشان ينشفوا يصيروا طيبين كثير ومقرمشين. هذا بطفي الزيت مشان بدي اساوي الدفعه الثانيه بالمحشي. هلا قليت البصلات، هن عباره عن بصلتين صغار قسمتهم شرحات، حطيت لهم شويه طحين ودره ملح، بعدين قليتهم بالزيت. فلافل محشيه، ناخذ طبقه فلافل بنحطها بالسفل، شايفين شلون؟ بعدين بنحط شويه بصل بالنص، بعدين بنكمل طبقة فلافل تانية. كمان طبقة صغيرة أول شي، بعدين بنحط لها بصل مع سماق، بعدين بنغطيها. ما تكبسوا مثل ما قلت لكم، لكوها بسمسم. إذا بدكم تحطوها بالمقلاية. خلصنا. هاي عملت الصوص تبع الطحينة، هي عبارة عن طحينة مع ليمون مع شوية توم ودرة ملح وشوية مي إذا بدكم أو زيت. سويتها معجون، شايف شو ما أحلاها معجونة. وهي الفلافل بأنواعها بلا حشي ومحشية.
على هاي شوفوا المحشية، اللهم صل على النبي، عارفين هاي الحشوة محشوة جواتها، إن شاء الله جربوها ببيتكم تعجبكم وتدعونا، لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، وإذا عندكم سؤال بعتوا لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.